في الجزائر اللي نشوفها انا، الجزائر جديده، دولة العدالة والقانون، الدولة العادله. Bien sûr qu'on aura des services de renseignement et très puissants. Ça sera un corps d'élite très puissant. Parce que les services de renseignement, c'est le système immunitaire. C'est tout pays qui veut vraiment se préserver et se défendre. Parce que العدو موش ديما physique. العدو موش ديما طنق داخل عليك. Il y a une guerre économique, il y a une guerre financière, il y a une guerre pour gagner du terrain, il y a des guerres idéologiques. Parce qu'il faut se battre, ثاني. Il faut se battre contre un esprit extrémiste كيما داعش والقاعدة et compagnie. Il faut se battre contre un esprit extrémiste كيما l'extrême gauche, qui est anarchiste. On a besoin de construire un pays. Un pays, ça se construit avec ses institutions. C'est pas avec de la blague. والناس لازم يفهموا حاجه، ما كانش دولة مدنية ماشي عسكرية ودولة عسكرية ماشي مدنيه، كاينه دولة بمؤسساتها. يعني جهاز المخابرات الجزائري ولا وزارة الصحة ولا وزارة النقل ولا وزارة البناء ولا العماره، je sais pas يسميوها، c'est la même chose. كل مؤسسة عندها الدور والوظيفة نتاعها. كذلك دولة قوية لازمها جهاز مخابراتي قوي، جهاز ذكاء اعلى من المخابرات. كاين اجهزة الذكاء، c'est au-delà des services de renseignement، on parle de services d'intelligence. Le monde n'est pas fait de roses et de feuilles تاع الزيتون. Le monde, il est agressif, dangereux. Le faible ينعفس والقوي il s'impose. Et vous avez le choix. تحبوا تكونوا كباش تروحوا l'abattoir ولا سبوعه تضربوا المشوي. Eh ben c'est ça le principe، il est très simple. الله غالب، ربي خلق العالم هك، ماناش حنا الحين نبدلوه. ورانا نشوفوا حاليا واحد يقول لك l'armée تقعد في les frontières، تقعد les frontières. هذيك ديما الحكايه، l'armée doit sortir des frontières. Dans ma zone انا هو ربها، c'est moi qui décide. ما نخليكش تحط لي des bases terroristes à 200 kilomètres des frontières. نحيهم ونحيك معاهم. C'est à notre tour maintenant في la zone تاعنا، c'est nous qui devons décider maintenant. حنا لازمنا نديسيديو شكون رايس في النيجر وفي المالي وفي موريتانيا وفي تشاد وفي ليبيا، sinon ما سماو درنا والو. خرجوا من الخرافات نتاعكم تاع ال mille-feuille وال gâteau وقلب اللوز حلوا عينيكم على le monde. Actuellement, on parle de robotiser toute l'Europe. L'industrie 4.0. حلوا عينيكم وانتم حاصلين مع المعفون هذا ما قادرش يريغولي ال prix تاع كيلو اللحم. وهو جاي العيد الكبير درك يشويوكم الموالين. يعني une famille sur 20 تعيد بالك العام هذا، الباقي بكل تشوف بعينيها وتقول لك patientez. Madame, vous m'avez déçu personnellement. Vous m'avez vraiment déçu. Là, je comprends. Vraiment, vous êtes tous des vendus. بكل مبيوعين. Tous des salopards de la première espèce. Tous تمشيو على كروشكم كي الحنوشه. Vous réclamez comme des bébés pour avoir la sucette. واحد فيكم ما عنده مبادئ تاع الجزائر صح، وطنية صح. واحد فيكم يحب الجزائر elle-même. Misérables. Vous êtes des misérables. برك. تفضل يا سيدي، une autre question. رحماني، on remarque depuis l'installation de Tebboune, aucun haut responsable corrompu n'a été inquiété. Donc, je pense, ديما فهموش le message est clair. Non, حسين اسمع، تبون lui-même سراق، هو بعد سراق، c'est un grand corrompu بعد. قلت لك pendant sa période 300 000 logements sociaux ont disparu والدراهم خرجوا. واش تسنى منه انت هذا؟ واش تحوس انت من كلبي معوق؟ الكلبي نبح، هذوك راساتي بعضها. ونقول لك حاجة، كون يكمل هكا ينجحوا في الخطة نتاعهم، ينجحوا. وكاين بعض الاصوات في الخارج هنا هي قاعدة تعيط، كون يرمي لهم عظم دوك يروحوا يجريو ليه بكل sans exception، parce que يستناو في العظم هذاك. Cherche pas de corrompus، البلاد مهلوكه ومساعدهم الحال، parce que علاه؟ بلاد فقيرة، crise économique، crise sociale، crise identitaire، crise de la crise، هما مساعدهم الحال. Elle écrase le peuple، الشعب كرازاوه. انا قلت لكم او ارهاب، هذا ارهاب دولة، هذه ادارة ارهابية. Elle utilise ce qu'on appelle le comportement de l'absurde. شوفوا سياسة l'absurde، la stratégie de l'absurde وش هي؟ يعني سياسة الغباء، استعمال الغباء كسلاح. Imaginons زوج عايشين مع بعض في بلاصة واحدة، كي الاخر يهضر الباب الاخر يهضر على الطاقة، jamais يقدروا يفهموا بعضهم. Mais كاين واحد اللي malin فيهم، en fait فاهم الاخر واش قاعد يقول ويقولوا le contraire. على بالك علاه؟ باه يهبلوا، باه يدخلوا لزنقه الهبال. C'est ça la stratégie de la gouvernance par l'absurde، باه الشعب يتيه يضيع يهبل. Et c'est ce qui se passe. انا شوفوا فيها ما بداوهاش من درك، بداوها من بكري، من بكري الخطة هذه. اللي تهضر معاه يقول لك ايه فلان يخدم، يزيد عليها ايه الخدمة البوربعه، نعبوها بلاد. يا اخي ملك البايلك، يا اخي تاع الدولة، وانت واش دخلك؟ Tout ça c'est une philosophie sociale qui a été incrustée في الشعب الجزائري. Et la preuve est là. Vas-y, s'il y a d'autres questions. Monsieur Rahmani, il y a Mohamed Achouri qui dit, d'après vous, monsieur Rahmani, comment voyez-vous le retour du Hirak? شوف, pour moi, le retour du Hirak, le peuple même يخرج يمانيفيستي. Si le peuple ne crée pas une direction politique, يقعد في الدار خير, il va perdre son temps. حنا كي نقولوا le حراك reprend، il reprend de manière intelligente، يعني ناس صح مظاهرات البرا لكن باعلان قيادة سياسية، sinon ça ne sert à rien. شوف بلا قيادة سياسية غير نساو، خرجوا كل يوم كيما حبيتوا. عندكم l'exemple تاع la Géorgie، l'Ukraine، beaucoup de pays تلاعبوا بهم بالموضوع هذا. Bien sûr, dans ces cas-là je remercie tous les politiques algériens، هادو les ténors des plateaux télé، بوشاشي وعسول وجيلالي وطابو et compagnie، هادو الاخرى هادي تاع لافافاس، هادو بومالا بورقعه، هادو كاع اللي كانوا يهضروا يقولوا ما تخرجوش ممثلين. Il est où le résultat؟ خدمتوا النظام، خدمتوا المستعمر، vous avez servi le colon. وثاني صحاب سلميتنا اقوى من رصاصهم، السلمية السلبية كيف كيف، la même chose، تخدموا في النظام، تخدموا في ال colon. إن الجزائر تلعنكم إلى يوم الدين، تلعنكم بجهلكم أو بتواطئكم، في كلتا الحالتين إن الجزائر تلعنكم. وكي تقول لي ال bandit bandit، حاول تقابليه يروح عند الرئيس، عظام الراس عاودوا تلموا، c'est le même système. عامين ثورة شعبية، c'est le même système، ما راحش علاه، parce que ما عندكمش قيادة، ما تقدروش تخوضوا معركة، حتى المعركة السياسية ما تقدروش تخوضوها. يلعبوا بالشعب كي البالو. روحوا شوفوا شكون الاطارات اللي حاكمه، شوفوا شكون اللي حطوهم en poste، منين جاو، كيفاه. C'est ce qu'on appelle la gouvernance par l'absurde، باه يهبلوا الشعب ويضغطوا عليه ما يلقالهاش حل. دولة الرعيان، دولة القياد والبشاغات و l'homme blanc derrière، كلش تاعو، les minerais، pétrole، la transformation، كلش تاعو، les contrats تاعو، كلش تاعو. Bien sûr القايد والبشاغه هما اللي كانت عندهم فيلا ويتعاملوا مع الشعب. هادو هما القايد والبشاغه، تبون وصحابو. Voilà, c'est tout.